السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم غندير معكم واحد الحلوة بدون فرن، كتجي هائلة ان شاء الله. غادي تشوفوا الطريقة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais faire avec vous un gâteau sans four, facile à réaliser. Et donc on passe tout de suite aux ingrédients. باش غادي نصاوب هاد الحلوه البنات غادي نحتاج غنصاوب واحد لاباط بحال اللي غنصاوب بات بغيزي ولا بات صابلي. غادي عندي هنايا 300 غرام ديال الطحين، وعندي 200 غرام ديال الزبده، وعندي 100 غرام ديال السكر، واحد الخنيشه د الفاني. Donc je vais préparer ma pâte comme si je vais faire une pâte brisée ou une pâte sablée. J'ai 300 g de farine, 100 g de sucre, 200 g de beurre et un sachet vanille. Donc on met la vanille, le sucre, on mélange bien. كنخلط السكر مع الطحين البنات، الفانيليا. من بعد غادي نحاول نطحن هذيك غنحك الزبده ديالي في العجينه، ندير لها شويه ديال الطحين. دونك جو في رابي مون بور en suivant avec la farine. كندير لها شويه ديال الطحين مره باش كتحك لينا مزيان. بعد ما حكينا هذيك الزبده البنات غادي نرملو دابا هاد الدقيق ديالنا مع الزبده. كنرملوه مع الزبده حتى كتدخل لينا الزبده في الدقيق. دونك je vais travailler la farine avec le beurre râpé. دابا غندير شويه د القرفه البنات في العجينه ديالتي، نسيت ما قلتها لكمش. Donc je rajoute un petit peu de cannelle et je vais retravailler la pâte avec la cannelle. بعد ما رملنا الدقيق ديالنا البنات كما قلت لكم هاد الحلوه بدون فرن، غادي ندير الدقيق ديالي في المقلاة. Donc comme je vous ai dit, c'est un gâteau sans four. Je vais mettre la pâte ou ma farine dans une poêle et je vais la faire dorer sur le feu. دابا غادي نحمر الدقيق ديالي البنات. هانتوما البنات كنخليوها فوق العافيه والعافيه تكون مهيله، وكنبقاو نحركو حتى كتحمر لينا هاد العجينه ديالنا. Donc on va le mettre sur un feu doux et il faut surveiller jusqu'à ce que ça va être doré. دابا غنصاوبوا لا كريم ديالنا، اون كريم على فاني. غادي ندير نص لتر ديال الحليب، وعندي هنايا 100 غرام ديال السكر ديال كلشي، وعندي 50 غرام ديال المايزينا. دونك جو بريباري اون كريم على فاني، 500 ml de lait, 100 g de sucre, 50 g de maïzena et je vais mettre un petit peu de vanille en poudre. وغندير شويه د الفانيليا بودره والزبده. من بعد غادي نديرها فوق العافيه حتى تعقد ليا الكريمه. الكريمه ديالتنا وجدات، كنزيدو لها ديك 50 غرام ديال الزبده. دونك جو راجوت مون بور، جو ميلونج بيان وغادي نخليوها تبرد. دابا البنات غادي نطلعوا الكريمه ديالنا، كريم شونتيي. عندي هنايا 130 ملل ديال لا كريم، وعندي هنا واحد 50 غرام ديال السكر، لان ديجا دايره السكر في لا كريم فاني اللي من بعد غادي نخلطهم. غادي نطلعوا هاد لا كريم. دونك جو في باتر ما كريم شونتيي افيك 50 غرام دو سكر. دابا البنات غادي نخلطوا لي كريم ديالتنا، لا كريم فاني مع لا كريم شونتيي. دونك جو في ميلونجي مي دو كريم. Et je vais fouetter. البنات غندوزو المونتاج ديال الحلوه ديالتنا ان شاء الله. دونك هذه هي لاباط ديالتي، حمرتها مزيان نتوما كتشوفوا. واحد المذاق ديالها البنات ما نقول لكمش لانها محمره. دونك غادي ندير النصف هنايا. عندي هنا واحد المول، اختاريت هذا المول هذا. كندير النصف ديال العجينه ديالي. Donc je mets la moitié de ma pâte
grillé. قدوها. ومن بعد كنديروا لا كريم ديالتنا لي دو كريم. دونك جو مي مي دو كريم ميلونجي. من بعد البنات كنديروا باقي العجينه ديالي. الحلوه ديالتنا البنات وجدات، غادي نخليوها واحد 2 ساعات ولا 3 سوايع تبرد باش عاد غادي نقدموها نقطعوها. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه البنات. في انتظار وصفه قادمه كنقول لكم الى اللقاء و à bientôt. Donc en attendant, je vais la laisser au frigo 2 heures et après on va la présenter, on va la couper. Donc en attendant une autre recette, je vous dis à la prochaine sur ma chaîne.